حلبت كنت تقول اندي نعتذر الحلبس غير الله انت ولا الناس نزا شريفين في بليا نازئه حلبس قام هذا اي نعم اسمع اللفس قدس قريف كيرو زبلك على عكات تصرها كم تعدنيرني تمني كخاخون قد قال انا نعلم نقستي بقدم كوكو نقستي سلحني خي كنت قواط اي قولي خي مباراي بريلك قوم يتفلت انني خي بس ما امين لا باخ مبلع صراحه سمعي هذا خير لهون انا دبلك على عكا حاليتي وي نفوت وزربات باصاصح من بارك مستير مدر بيت نقستي كل قربا بتزلادي يلو ندي ما عدد يصاي بالكي افتا هاجر سبكو حلبتا بيك ترخوي لكو واكي يكفى حالك بهذا خيده دم بلع وردا نعت خوينا يا اسكو تغونيني هو انت لي انا ما عندكو يا اخي زلق طرا انا برت قديف كاس قهرت